السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مشاهدي ومتابعي قناة هيلث تو جو. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. أنا فتحي الضوء، أحييكم تحية الصحة والعافية، وأبدأ مشوار هذه القناة، وهذه هي أولى الحلقات. أرحب بكم وأتمنى تنال إعجابكم وأن تلبي طموحاتكم. مشاهدينا الأعزاء، مرحبا بكم مرة ثانية. ولكن قبل أن ندخل إلى مواضيع هذه الحلقة، أعتذر جدا عن تأخير البداية، وكعادة كل البدايات لظروف فنية بحتة نتمنى أن نكون قد تجاوزناها. يقول جوليس رومانيس في روايته الشهيرة نوب انتصار الطب، كانت هذه الرواية في عام 1923. يقول: أنا لا أعرف أشخاص أصحاء. تعلم ماذا قال باستير؟ الذين يعتقدون أنهم أصحاء هؤلاء هم مرضى من غير ما يعلم. من جانبي أنا أعرف لحد ما أشخاص مصابين بالمرض إلى حد ما كسر وبانتشار لحد ما سريع. الطبيعي إذا ظهرتم لهم وأخبرتوهم بأنهم بخير لا يريدون أفضل من أنهم يصدقونكم، لكن أنتم تخدعون. كثير من الناس يعتقدون أن الصحة هي غياب المرض أو الضعف، ولكن هي معنى كبير. يجب أن تتوفر إلى حد ما شروط كثيرة في الإنسان الصحيح ليطلق عليه صحيحا. معنى الرواية أنه هو لا يعرف أشخاص أصحاء. استدل بمقولة باستير: الذين يعتقدون أنهم أصحاء هؤلاء هم مرضى من غير ما يعرف. لا المعنى إنه إذا أنت جيت لأي شخص مريض وقلت له أنت بخير وكده، هو ما عاوز أكتر من إنه هو يحس إنه هو بخير، ولكن إنك أنت بيكون كذبت عليه أو أشياء. نعرف الصحة بمفهوم صحيح لتكون معنى ثابت، ونعرف ما هي محددات الصحة، وكيف إنه الإنسان بينتقل من حالة الصحة إلى حالة المرض، وما هي مراحل المرض، وكيف تكون طرق الوقاية قبل وبعد المرض أو أثناء المرض. طيب هنشوف كيف ما هو تعريف الصحة أو تعريف الحالة الصحية بمفهوم بمعنى عام، وكيف إنه هذه التعريفات تطورت عبر التاريخ. وبنبدأ بأول تعريف معانا لعالم الجراثيم الأمريكي، وهو شارلز إدوارد وينسلو، والكلام ده كان في عام 1920. وشارلز بيقول إنه الحالة الصحية أو الصحة هي علم وفن منع المرض اللي هو الوقاية، إطالة الحياة واللي هو ده بالتصديق، من خلال الجهود المجتمعية المنظمة. وده قال بيكون بأربع طرق، اللي هي تحسين الظروف الصحية البيئية والسيطرة على العدوى من خلال التثقيف الفردي للشخص في مبادئ النظافة الشخصية، وتنظيم الخدمة الطبية والتمريضية للتشخيص المبكر والعلاج الوقائي للأمراض، وتطوير المنظمات الاجتماعية التي تضمن مستوى معيشي لائق لكل فرد في المجتمع للحفاظ على صحته. يبقى ده هو تعريف وينسلو. التعريف الثاني للصحة ده كان في عام 1941، وده كان من سينغريست. وسينغريست هو عالم أمريكي من أصول سويسرية. سينغريست بيقول الصحة أو غياب المرض هي حالة من الرفاه الجسدي والنفسي والاجتماعي. وبيقول إنه الصحة هي ليست فقط بالبساطة هو غياب المرض، بل هي شيء إيجابي وقبول سعيد تجاه الحياة، وقبول سعيد أيضا للمسؤوليات التي تنطوي عليها الحياة نفسها للفرد. يعني بمفهوم بسيط هو حالة من الرفاه الجسدي والنفسي والاجتماعي. يعني الإنسان يكون اجتماعيا ونفسيا وعقليا وجسديا هو صحيح، وقبول للحياة وقبول للعيش، وقبول سعيد أيضا للمسؤوليات بتاعته تجاه المجتمع نفسه. بعدها وفي العام 1948 جاء الإعلان العالمي لحقوق الإنسان من الأمم المتحدة، وكان في المادة 25 بيقول لكل فرد الحق في مستوى معيشي يكفي لضمان الصحة والرفاهية له
ولأسرته مع وضع اعتبار خاص للغذاء والملبس والمسكن والرعاية الطبية والخدمات الاجتماعية اللازمة له، وله الحق في الضمان في حالة البطالة أو المرض أو العجز أو الترمل أو الشيخوخة أو في أي حالة أخرى من حالات فقدان وسائل العيش بسبب ظروف خارجة عن إرادته. وللأمومة والطفولة الحق في رعاية ومساعدة خاصتين. هذا كان الإعلان الخاص بالأمم المتحدة لحقوق الإنسان. بعدها في نفس العام، في عام 1948، ووفقا لدستور منظمة الصحة العالمية التابعة للأمم المتحدة، عرفت الصحة وفقا لهذا الدستور بأنها حالة من الرفاهية البدنية والعقلية والاجتماعية الكاملة، وليس مجرد غياب المرض أو الضعف. أو تعريف آخر وهو من طبيب روبرت جوردون، وهو طبيب إنجليزي حائز على جائزة نوبل في الطب. يقول إنه يتم التعبير عن الصحة بمستويات مقاومة المرض. معنا تعريف آخر وهو كان في العام 1965، كان من الطبيب والفيلسوف الإيطالي جورجيو كوسمارين. يقول إنه من أجل الحفاظ على الصحة والرفاهية وحماية وتحسين نوع الحياة أو نمط الحياة، يجب على الإنسان أن يحافظ على توازنه مع عالمه الخارجي. أي بمعنى إنه الإنسان عشان يحافظ على صحته ورفاهيته ويحمي نفسه ويحسن نوع الحياة اللي هو فيها، يجب إنه يحافظ على حياته المحيطة أو العالم المحيط به أو البيئة المحيط به. تعريف ثاني للصحة وده كان في العام 1974، وكان من الطبيب النمساوي هانس. بيقول يكمن سر الصحة في القدرة على التكيف بنجاح حتى بأقل قدر ممكن مع الظروف المتغيرة باستمرار في العالم. وبيقول الثمن الذي يدفع مقابل عدم هذا التكيف أو الفشل في التكيف مع هذا العالم هو المرض وعدم السعادة. نجي نشوف آخر تعريف للصحة معانا لليوم، وهو من بو، وكان الكلام ده في عام 1977. بيقول الحالة الصحية هي حالة من التكيف المستمر والتوازن المثالي بين الكائن الحي اللي هو بيقصد به الجسم والنفسية والبيئة الطبيعية والاجتماعية، وصولا إلى تحقيق الرفاه البدني والعقلي والروحي والبيئي الكامل. تعريفه بيقول إنه مصطلح الرفاهية اللي ذكره في التعريف هو يجب أن يستخدم في معانيه الموضوعية للرفاهية، الشعور بالرضا، والذاتية اللي هي أيضا الشعور بالرضا، وأيضا النفسية والمعرفة والاقتناع بأنك بخير. يعني مش تسمع أو إنك أنت ما مريض أو ما حاسس بألم إنك أنت صحيح. يعني النوع الرفاهية اللي أنت مفترض تكون عايش فيها، ورفاهية جسدية وعقلية وبدنية وغيرها، يتطلب إنه تكون إنك أنت حتى مقتنع بنفسك إنك أنت زول صحيح. طيب، دي كانت كل ما لدينا اليوم في هذه الحلقة، وهي كانت حلقة تعريفية بدائية للتعريف عن المفاهيم الصحية ومفهوم الصحة. وإن شاء الله نكون وفقنا، ونتمنى مشاركتكم وتفاعلكم، واكتبوا آراءكم في الكومنتس في الفيديو. حاولوا مشاركة الفيديو، وإذا عندكم أي آراء زي ما قلنا لكم اتركوها لنا في التعليقات. وأتمنى إنه تعجبكم الحلقة، وإن شاء الله نشوفكم في الحلقات الجاية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.